Azul fellawen. السلام عليكم, j'espère que vous allez bien. واش راكم؟ واش راهي جملتكم؟ واش راكم نتوما كاملين؟ لاباس بخير؟ ما بارطاجيتوليش les vidéos تاع la nature والطبيعه. Alors هنايا اليوم حندير لكم رفيس، رفيس. Voilà، هاوليك هذا الغرس كان يديروه بالتمر. انا لقيت الغرس في الدار، donc j'ai درت هاد la quantité. انا jamais درتو، ما على باليش، c'est la première fois que j'essaye avec vous. Alors السميد moyen راني حمصتو في الكوشه، وفي الكوشة encore c'est plus pratique، ما تعيوش معاه بزاف و c'est plus pratique. Voilà، ما تعيوش معاه، en plus de ça يطيب لكم homogène. Voilà، شغل vous n'êtes pas obligés باش تقعدوا معاه، توقفوا معاه، ما تحبسوش. دوك نديروه في المقله ما نحبسوش، لازم دقيقة ما تحبسيهاش، mais هكا في السنيوه parfaitement parfait. Alors نجيب une quantité تاع السميد. انا قلت لكم انا jamais درتو، هو هكاك سخون سخون باش يذوب لي هذاك تمر. D'accord، وقلت بزاف التمر، على باليش les proportions شحال. ندير هكا، voilà، ونشوف لازم هو سخون نعبزوه ونزيدو له الزبدة bien sûr. Bon، انا ما عنديش زبدة، عندي مارغرين. نديرو هكا ونشوفو. Voilà، donc لازم ندخلوه bien، لازم السميد يدخل في التمر والمكونات الاخرى. ندير حفصة من تحت، voilà هكا. نزيد له السميد، شوية سميد، دوكا راهي تطلع la température. نزيد له شوية الزبدة اللي في الحالة تاعي c'est de la margarine. ونديرو الكريات. شوفوا les recettes هادو traditionnelles، c'est à l'œil، donc ما فيهمش مكونات، مقادير، ماشي مكونات هادو هما ما فيهمش مقادير مضبوطة، parce que ça dépend سميد تاعكم، ça dépend سميد يكون متوسط. انا في هذه الحالة متوسط، بصح رايح رقيق، ماشي متوسط، هذاك متوسط متوسط. donc voilà، لازم المكونات هذوك شغل كل حاجة تدخل في بعضها، شغل السميد يدخل في التمر والكاري يدخل في السميد ويدخل في التمر. voilà، ربي هذه هي la meilleure méthode، هكا تمحقوه الشغل باش كل حاجة تدخل مع بعضها، بس كي ديروا له هكا شوية واعر. شو راكو درتو musculation. très bien. دوكا كي نحسوا بلي كلشي دخل مع بعضه نديرو كريات. voilà، هذا هو الرفيس. شفتوا هذا c'est consistant. زمان هادو كانوا الناس يدوه معاهم للحج و voilà. Et voilà ma boule. Franchement, il est bon. راني دقتو. دوكا les boules كيما تحبوا نتوما، كبروهم صغروهم as you like. صحاب زمان كانوا يديروا هكا، يديروا في الجفنه نحطو هكا حتى تكملوا، من بعد ديك la taille على حسب واش تحبوا نتوما. هناك مليح بزاف مع لاتاي. هذاك شغل الغذاء صحي، وكان كاينه الزبدة، هذاك الزبدة تاع الصح، و هاد الغرس يكون تمر، تمر carrément. même الغرس مليح، وسميد راهو سميد متوسط. donc plus ou moins c'est des gourmandises qui sont un peu healthy quand même، صحية quand même. وهادو c'est consistant، زمان كيروحوا voyage هذا هو اللي يشد فيهم. عندكم السميد التمر مع الدهان، زمان دهان كان دهان تاع الصحة، دهان حيواني ماشي هذا هذيك المهدرجه. voilà دوكا نكمل هكا حتى نبوليوهم كاع. alors انا مازال ما كملتوش كاع، mais رجعتكم معايا باش نحكيو شوية. bon هذا زمان قلت لكم الحجاج كانوا يدوه معاهم، وعلاش؟ خاطرش يدي بلاصة صغيرة، en plus de ça il est consistant، هذا يشد في العبد. consistant من حيث السعرات الحرارية اللي هما les calories، فيه بزاف les calories، donc تقدر تاكل هذه تشد بها نهار كامل. en plus de ça كيما قلت لكم صحي، ماشي فيه les calories برك هكاك باطل، mais فيه les minéraux تاع التمر، وفيه le gras اللي هو يشد في ال corps تاعنا، le gras تاع الدهان اللي درناه له ولا الزبدة. donc كل حاجة كانت فيه صحية. والسميد السميد يجي نص نص مع، والله ما كيلت شحال استعملت فيه. donc voilà هذه هي شغل. même واحد كيخرج randonnée يطول فيها ولا مليح يدي هاد العفايس. كاش خطا ندير لكم كاع المأكولات اللي هما خفاف، بصح كي تاكلوهم يمدوا لكم un rapport calorique élevé تسحقوه، puisque vous avez besoin d'une activité physique. هادو الحجاج تاع بكري اللي كانوا يمشوا، soit كانوا يمشوا يقعدوا شهرين، شهر يروحوا فيه وشهر يولوا فيه، بلا ما نحسبوا شحال يقعدوا تما في الحج. voilà كانوا يقعدوا 10 ايام 15 يوم، ça dépend شحال. وكانوا عندهم محطات. d'ailleurs في ليبيا كان هكا واحد البلاصة الحجاج يحطوا تما دوازنهم اللي ما يسحقوهمش، وكي يولوا من تما يدهموهم باش من بعد يكملوا بهم le voyage. voilà من ليبيا للجزائر راهي مسافة كي نحسبوا لها à pied. شوفوا. Donc انا هذا درتو pour une amie اللي راهي رايحة للحج. Bon, je lui souhaite ان شاء الله حج مبرور، هكا يقولوا. المهم نتمنى لها الحجة تاعها تكون مقبوله، تروح بالسلامة وتولي بالسلامة ان شاء الله. ان شاء الله ça، puisque هي كانت حابة هاد الشيء وربي هداه لها، c'est comme un cadeau. Donc je la félicite, je l'ai déjà félicitée, mais je la félicite par cette vidéo pour toi, ma belle Farah. Voilà. Voilà, نمدو لها un geste, c'est juste un geste. Hein. Voilà. زمان كانوا كيحجوا، الحج كان عنده بس كانوا يتعبوا فيه وكانوا يهديو بزاف من وقتهم. Imagine شهر تمشوا فيه وشهر تولوا فيه، وكانوا يقعدوا شهر تما، سما 3 شهور ما كاش اللي ينحيهم لك. وكانوا يروحوا à pied، كانوا يروحوا à pied، وكانوا كاين اللي يلحقوهم les bus لواحد البلاصة من بعد يكملوا à pied. كاين un tronçon ولا un grand tronçon اللي يمشوه à pied. Alors voilà le rendu، هذا هو اللي درناه، اللي درتو قدامكم. من بعد قعد لي شوية سميد درتو، صح كثرت فيه السميد كثر من التمر. Finalement les proportions كيما تحبوا نتوما اللي تتحكموا فيهم. و la couleur تجي ماشي كيف كيف. شوفوا هذه تاع اللي فيها التمر بزاف مع هذه la couleur ماشي كيف كيف. شفتوا la différence؟ Voilà. Donc انا واش استهلك لي كامل عندي هنا هادي، عندي نص presque نص بواطه، ما لحقتش نص، جاب ربي قعد اكثر من نص، نص بواطه تاع الغرس. Donc 500 غرام تاع الغرس و 500 غرام تاع la semoule و la margarine درت من 100 غرام à peu près environ. Donc voilà. Donc هاد الكمية شحال مدت لي، donc نقول لكم شحال مدت لي. Alors en tout et pour tout مدت لي 23 ال grammage تاعهم ما على باليش، تحبوا نوزن لكم ما كاش مشكل. شفتوا la différence entre هاد la couleur هاد la couleur، شفتوها هاي لك entre هادي وهادي. Donc هنا كثرت plus la semoule وهنا كثرت plus التمر. Voilà, voilà tout. Ok, si vous êtes arrivé là, partagez, likez et abonnez-vous si c'est la première fois que vous passez par là. Au revoir.